আসসালামু আলাইকুম ওরহমতুল্লাহ। আসুন আমরা আল্লাহ তাআলার গুণবাচক নাম মুখস্থ করি। আল্লাহু আল্লাহ, আর রহমান আল্লাহ, রহিম আল্লাহ, মালিক আল্লাহ, কুদ্দুস আল্লাহ, আসসালামু আল্লাহ, মুমিন আল্লাহ, মুহাইমিন আল্লাহ, আল আজিজ আল্লাহ, জব্বার আল্লাহ, মুতাকাব্বির আল্লাহ, খালিক আল্লাহ, বারি আল্লাহ, المصور ولا الغفار ولا القهار ولا الوهاب ولا الرزاق ولا الفتاح ولا العالم ولا القابض ولا الباسط ولا الخافض ولا الرافع ولا المعيز ولا المذل ولا السميع ولا البصير ولا الحكام ولا العدل ولا اللطيف ولا الخابر ولا الحالم ولا العظيم ولا الغفور ولا الشكور ولا العلي ولا القابر ولا الحافظ ولا المقيت ولا الحاسب ولا الذليل ولا القارم ولا الرقيب ولا المجيب ولا الوعيس ولا الحكيم ولا الودود ولا المجيد ولا البئيس ولا الشهيد ولا الحق ولا الوكيل ولا القي ولا المتين ولا العلي ولا الحامد ولا المفسي ولا المفدي ولا المؤيد ولا المحيي ولا المميت ولا الحي ولا القيوم ولا الوجيد ولا المجيد ولا الوحيد ولا الأحد ولا الصمد ولا القادر ولا المقتدر ولا المقدم ولا المؤخر ولا الأول ولا الآخر ولا الظاهر ولا الباطن ولا المتولي ولا البر ولا التواب ولا المنتقم ولا العوف ولا الرؤوف ولا المالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط ولا الجميع ولا الغني ولا المغني ولا الماني ولا الضر ولا النافي ولا النور ولا الحادي ولا البادي ولا الباقي ولا الوعيش ولا الرشيد ولا الصبور يا الله.